بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أنا لن أطيل عليكم في البث المباشر، ولن أجيب على استفساراتكم هنا في هذا البث، إنما سأترك الفيديو، وجميع الأخوة الذين يريدون الاستفادة يتابع الفيديو، وسأرد على التعليقات وأرد على الخاص من هذا الاستفسار. أولا، أصحاب هوية الزائر. أصحاب هوية الزائر نظام مساند من تحويل هوية الزائر إلى هوية مقيم متوقف منذ قرابة أكثر من شهر و20 يوم، من تاريخ ممكن 10 سبتمبر أو 11 سبتمبر، هو موقف إلى الآن ولا يعمل. وكانوا في السابق يقولون أن النظام تحت الصيانة، والآن تم إيقاف الخدمة، تم إخفاء الأيقونة كانت تشعر تعمل من نظام مساند نهائيا، وإن شاء الله سيعاود الفتح إذا رأى الإخوان الحاجة للفتح، إذا كان هناك كثير من الناس يريدون التحويل إلى هوية مقيم. أما هوية الزائر التمديد، فحتى الآن لا يوجد تمديد بطريقة رسمية ولم يعلن ذلك، إنما يوجد تمديد من بعض المكاتب من تحت الطاولة، وهو غير مضمون، لأنه في حال صدور أوامر رسمية بالتمديد سيتم توحيد جميع الهويات ويلغى هذا التمديد، وإنما تكون خسارة لك، تخسر على الفاضي، يعني تكون دفعت 1000 ريال للمعقب ودفعت 1000 ريال غرامة، وفي الأخير التمديد هذا يلغى. لكن نحن نتوقع إن شاء الله قبل 20/3/1440 أن يتم الإعلان من قبل الجوازات عن آلية للتمديد وتوحيد جميع الهويات وإلغاء الغرامة، والتمديد إن شاء الله يكون كما تعلن الجوازات. فكما بلغنا أن الجهات الرسمية في المملكة العربية السعودية مشكورين وجزاهم الله خيرا قد وافقوا على التمديد، ولكن بقت الجوازات تدرس الآلية وستعلنها إن شاء الله في أي وقت، نتوقع الإعلان من طرفه. وبعد التمديد بإذن الله سيقوم فيفتح نظام مساند ونظام أجير لتحويلها إلى هوية مقيم، لأنه في حال انتهى بعد 20/3 إذا لم يكن هناك تمديد فلن يستطيع أحد أن يحول هوية زائر إلى هوية مقيم عن طريق أبشر، وأنه يتطلب منه أن يسدد رسوم 2 ريال 4200 للسنتين، هذه رسوم الجوازات فقط، ويراجع الجوازات الكفيل إصدار الإقامة، لأنه قد تعدت المدة القانونية. إنه مثلا أنت إذا دخلت مثلا من اليمن أو من أي دولة بتأشيرة يعطوك مدة 90 يوم، بعد 90 يوم تدفع غرامة إلى مدة سنة، قبل السنة تدفع غرامة وتصدر الإقامة من أبشر، لكن بعد السنة لا تستطيع تصدر الإقامة من أبشر، ولا بد أن تدفع رسوم 2 وتراجع الجوازات، وهذا نفس النظام ينطبق على هوية الزائر. حياك الله أخ حامد محمد، وحيا الله الأخ حسن جبلي. أما أصحاب الموضوع الثاني هوية الزائر، الآن عليهم ينتظروا. أنتم يعني لكم سنة، واحد يقول لك يا أخي هويتي منتهي، خافوا يمسكون يرحلون، رزقك عند الله ورزقك في السماء، وإذا أنت مكتوب لك تعيش هنا بتعيش غصبا عن أي واحد، ولا أحد يمسكك ولا أحد يرحلك، ولكم سنة تمشون هويتكم منتهية، الآن ما تقدر تصبر شهر؟ اصبر وانتظر ماذا يعلنوا عنه، بدل ما تروح تدفع للمكاتب والمعقبين اللي يأخذ منك 1000 واللي يأخذ 2000، ومقابل يطلع لك هوية زائر فيها 4 شهور أو 5 شهور تنتهي في شهر رجب، وإذا تم التمديد آليا سيلغى هذا التمديد وتنزع الغرامة مرة ثانية، فلماذا العجلة؟ عليكم الآن الصبر. نظام مساند كذلك موقف، ما يوجد تحويل هوية زائر إلى هوية مقيم حاليا، انتظروا وإن شاء الله يصير خير. في حالة صدور أي جديد نحن نبلغكم. أما النصيحة الثانية نوجهها لحاملي هوية مقيم، وخاصة من الذين كانوا زائر وحولوا إلى مقيم على نظام المؤسسات. ومحمد النقاشي زي محمد النقاشي الذي يقول التجديد هذه السنة ب10,000. طيب في ناس سواء أنت كنت زائر حولت المقيم أو مقيم من أول على كفالة المؤسسة، والرسوم تتراوح ما بين 7,000 إلى 8، فرسوم مكتب العمل يعني للسنة 4,800، وتحسب 10 شهور هذه اللي مثلا أصحاب هوية تحسبهم 10 شهور الماضية ب1000 ريال، تصير يعني 6,800 ريال رسوم مكتب العمل، رسوم جوازات 650 وتأمين، فتكلف حوالي 7,800 إلى 900 إلى 8,000 ريال. الذي عمل على مؤسسة، والمفروض نظاما المؤسسة هي اللي تتحمل التجديد، لكن في حالة مثلا كان بينه وبين الكفيل اتفاق أنه هو الذي يتحمل التجديد أو نصف مبلغ من التجديد، ويضطر أنه يكون يعمل مع نفس المؤسسة ولا بد أن يكون على كفاءة المؤسسة، الله يعينه، يعني يحاول يدبر المبلغ ويجدد. أما الذين مثلا يعملوا في الشارع، يعني ما يعمل مخالف للعمل، هم في النظام يعتبر مخالف للعمل، لكن الأغلبية كذا، والرزق عند الله، يعني إن شاء الله نسأل الله يستر عليهم وأن يحفظهم. مثلا الذي يعمل يعني متفق مع مؤسسة أنه ما يعمل لديها، وإنما في نهاية السنة يعطيهم رسوم التجديد ويعطيهم مبلغ، فالآن رسوم التجديد إذا وصلت 8,000 وصاحب المؤسسة يشتي فلوس فتوصل إلى 10,000 إلى 12,000 بعضهم يأخذوا منه. في هذه الحالة أنت يا أخي ابحث لك عن مؤسسة فردية أو منشأة فردية التي هم فيها عمال 4 عمال فقط وأقل،
يصير تجديدك بيكلفك مكتب العمل 100 ريال فقط و650 للجوازات، يعني يصير مبلغ كامل كله 750 ريال، التأمين من 300 إلى 500 ريال، يعني كلها ما تكلفك 1000 ريال. مثلا كل 4 أشخاص يبحثوا عن أي موظف حكومي سعودي، موظف حكومي متقاعد عاطل طالب، سواء العسكري المدرس في أي قطاع من قطاعات الحكومة، ما عدا القطاع الخاص. القطاع الخاص ما يقبل إذا كان مسجل في التأمينات. ركزوا معي، القطاع الخاص إذا كان مسجل في التأمينات ما يستطيع يفتح منشأة فردية، لكن الموظف الحكومي العسكري المدرس كلهم يستطيعون يفتح مؤسسة فردية. فكل 4 أشخاص يشوفوا لهم واحد طيب ويتفقوا معه يعطوه نسبة بالسنة ويفتحوا مؤسسة فردية. كثير من المكاتب يقوم بفتح هذه المؤسسة، ستكلفك من حوالي 2500 إلى 3000 إلى 4000، ما هو مشكلة. مثلا لو كلفت حتى مثلا فرضا 4000، فكل واحد يدفع 1000 من الأربعة، و2000 للنقل، يعني 3750 التجديد صار تكلفك هذه السنة يعني 700 3750. والكثير اتفق معاه تعطيه سنويا كما اتفقت معه، هذا بينك وبين الكفيل، واحتمال إذا عنده شغل يشتري تشتغل ما تشتغلت معه. فهذا أفضل من بدل ما تدفع 10000 8000 12000. إلا أقول لي إذا كان شغال أنت على مؤسسة والشغل يعني يتوجب بأنك تكون على نفس كفاءة المؤسسة، فأحسن أنك تكون نظامي وتشتغل معهم، والنظام يفرض عليهم هم الذي يدفع رسوم التجديد وليس أنت. ولكن نعرف الكثير من المؤسسات لا يدفع رسوم التجديد ويقول لك دبر نفسك. مثلا إذا لقيت بعضهم يقول لك أنا لقيت كفيل وعليه مخالفات مرورية، افتح له منشأة وافتح عليه ملف وافتح له مؤسسة بس عليه مخالفات مرورية. اختلف أصحاب المكاتب من شخص لآخر، بعضهم يقول لك ما يقبل، بعضهم يقول لك حتى لو عليه مخالفات يقبل، وواحد يقول جرب وفتح وقبل وهو عليه مخالفة مرورية. فما ندري يعني لحد الآن الأمر غير واضح. أما اللي عليه تأمينات ما يقبل، أما الموظف العسكري المدرس يقبل، تفتح عليه منشأة من دون سجل تجاري. إذا هو عاطل عمل تفتح له سجل تجاري، وإذا هو ما هو إذا هو موظف لا تستطيع تفتح له سجل تجاري، إنما منشأة فردية بملف في مكتب العمل، وتستطيع تنقل عليه الكفالة وتجدد، وبالرسوم مكتب العمل 100 ريال فقط و650 لجوازات. لكن لا يستطيع أن يكفل أكثر من 4، ولا يستطيع أن يستخدم أحد من برا، ولا يستطيع أن يفتح محل، إنما هي مسجلة في مكتب العمل فقط. هذا كما تواصلنا نحن مع كثير من المكاتب واطلعنا وشفنا، وحبينا نوضح لكم. وإلى حد الآن ما فيها شيء، في ناس كثير سووا وجددوا الحمد لله، وطلعت عليهم الرسوم من 100 ريال فقط المكتب العمل و650 الجوازات، بدل ما يدفع 8000 10000 صار تجديده كله ب 750 ريال. فأنا على العموم أشكر جميع الأخوة الذي تفاعلوا مع البث والموجودين، وجميع الأخوة كل واحد يشوف البث يشارك وليوصل إلى من لم يكون متابعا لي أو من الأصدقاء في الصفحة. وأنا سأترككم لكم الفيديو في الصفحة، وأي استفسار أنا مستعد للدعاء الخاص على التعليقات بإذن الله. أسأل الله أن يعيننا على خدمتكم، وأن يجعل عملنا خالصا لوجه الكريم، وأن يوفقنا وإياكم إلى كل خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.